طيب في النساء يا جماعة، في سورة النساء، وهي سورة مهولة في التشريعات المجتمعية، الله عز وجل يقول في الآية 60 61: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. من أهداف القرآن يا جماعة، احنا قلنا الهدف الأولاني هدى، الهدف الثاني حكم ما بين الناس. من أهداف القرآن إن هو يبين المؤمن من الكافر، يبين المؤمن من المنافق. ففي ناس هيزعموا أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك، بس في الواقع هم بيتحاكموا لمين؟ يتحاكموا إلى الطاغوت. وتفاجأ إن المتوقع في الآية إن بعد ما الله عز وجل يقول يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا ألا يتحاكموا به أو ألا يتحاكموا إليه، لكن النهاية هي إيه؟ وقد أمروا أن يكفروا به. وكأن التحاكم للطاغوت هو عبادة، هو إيمان بالطاغوت. طب إيه بقى الطاغوت ده؟ الطاغوت يا جماعة هو كل ما يعبد من دون الله عز وجل من الجن والإنس والأصنام وأي شيء. إيه ده؟ هو ممكن إن احنا نعبد إنس؟ أيوة. أي حد بيشرع تشريع من دون الله عز وجل يا جماعة، قانون وضعي اتحط عكس كلام ربنا سبحانه وتعالى، تشريع مختلف عن التشريع الإسلامي، والناس أطاعت هذا التشريع واتبعت هذا التشريع، ده معناه إيه؟ معناه إن الناس عبدوا هذا المشرع من دون الله عز وجل. أو يكون الطاغوت ده شخص طاغية شديد الظلم متكبر جبار يأكل حقوق الناس ويقهرهم، فأنت بتتبعه خوفا منه وما خفتش من الله عز وجل، أنت تتحاكم إلى الطاغوت، أنت تؤمن بهذا الطاغوت. كل داع إلى ضلالة، كل معبود أو مطاع من دون الله. التشريع نفسه يا جماعة، لو تشريع نفسه احنا اتبعناه، مش تشريع ربنا سبحانه وتعالى ومش التشريع الإسلامي، التشريع نفسه يسمى طاغوت. مش لازم يا جماعة المعاني دي كل المسلمين يعرفوها؟ مش ده أهم من حاجات كتيرة جدا بتدرس لأولادنا في المدارس بتاعتنا؟ طيب في نفس السورة يا جماعة وبتناسق رائع جدا مع الهدف الرئيسي اللي احنا بنشوفه في السورة، الله عز وجل يقول في الآية 174: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. يعني إيه يا جماعة القرآن نور؟ يعني احنا عايشين في ضلمة، والقرآن هو اللي بينور لك الطريق، هو اللي يقول لك تروح في الحتة دي ولا لا، تمد رجلك هنا ولا لا، المكان ده خطر ما ينفعش تمشي فيه هتقع، المكان ده كويس كمل فيه. نور يا جماعة، احنا عايشين في ضلمة، من غير القرآن كلنا تايهين فعلا. الراشدون.